तूने बातिल को मिटाया ए इमाम अहमद रजा, दीन का डंका बजाया ए इमाम अहमद रजा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد أحبتي في الله مشاهدي قناة مدني أعزائي الحضور، بارك الله فيكم، فسلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تعالى الذي جمعنا في هذا المجلس المبارك أن يجمعنا مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يوم القيامة إنه سميع قريب. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. ويقول صلوات ربي وسلامه عليه: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، وفي رواية أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وبعد أحبتي في الله، في سلسلتنا المتواصلة التي نتحدث فيها عن الإمام المجدد شيخ الإسلام الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه، ما زلنا في الحديث عن شخصية هذا الإمام، وتوقفنا في الحلقة السابقة في حديثنا عن عقيدته بالحديث عن مسألة علم الحبيب عليه الصلاة والسلام. ونقصد بالعلم هنا علم الغيب الذي أطلعه الله سبحانه وتعالى عليه. فتوقفنا عند هذا المقام، ونكمل بعون الله سبحانه وتعالى ما قد توقفنا عنده بإذن الله سبحانه جل في علاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. كان الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى يرى أن الله تبارك وتعالى أكرم نبينا صلى الله عليه وسلم بالكثير من العلوم. وإذا أردنا أن نتكلم عن العلوم، فالعلماء يقسم العلماء العلوم بحسب المصدر إلى قسمين. قالوا: العلم إما ذاتي وإما عطائي، إما ذاتي وإما عطائي. يتحدث الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى ويفصل عن هذا التقسيم فيقول: فالأول مختص بالمولى سبحانه وتعالى ولا يمكن لغيره. الأول، ويقصد بالأول العلم الذاتي الذي مصدره ذاتي ليس مكتسبا. قال: هو مختص بالمولى سبحانه وتعالى ولا يمكن لغيره، أي أنه مستحيل في حق غير ذات الله سبحانه وتعالى. ثم قال: ومن أثبت منه شيئا ولو أدنى من أدنى ذرة لأحد من العالمين فقد كفر وأشرك وبار وهلك، أو وبار وهلك. كيف؟ لو أثبتت أي علم أو ذرة من علم لمخلوق من المخلوقات بأنه ذاتي منه فقد أشركت بالله سبحانه وتعالى وكفرت به، إذ العلم كله من الله سبحانه وتعالى. لا يوجد علم ذاتي إلا لله سبحانه وتعالى جل في علاه. هذا كلامه. ثم قال: والثاني أي العطائي أو الكسبي، قال: مختص بعباده عز وجل، بعباد الله سبحانه وتعالى، لا إن كان له فيه، أي لا يجوز أن نقول أن لله سبحانه وتعالى علما كسبيا كما ادعى ذلك بعض الفرق والعياذ بالله. إن الله سبحانه وتعالى علمه علم أزلي ذاتي أزلي قديم بقدم الله سبحانه وتعالى وقدم صفاته سبحانه وتعالى.
لا توصف صفة من صفاته سبحانه وتعالى بأنها حادثة أو أنها مكتسبة أو أنها تتغير والعياذ بالله، حاشاه سبحانه وتعالى. قال: والثاني مختص بعباده عز وجل لا إن كان له فيه، مختص فقط بالعباد بالمخلوقات. قال: ومن أثبت منه لله تعالى شيئا فقد كفر وأتى بما هو أخنع وأشنع من الشرك الأكبر. أن تنسب أن الله سبحانه وتعالى ليس عنده العلم المطلق وإنما يكتسب والعياذ بالله، فهذا أيضا من الكفر والشرك بالله سبحانه وتعالى. قال: ثم يبرر الإمام عن أنه أكبر من الشرك الأكبر، يقول: لأن المشرك من يسوي بالله غيره، وهذا جعل غيره أعلى منه من حيث أفاض عليه بعلمه أن الله تعلم من غيره والعياذ بالله، فهذا أفظع من الشرك الذي يجعل مع الله إلها آخر سوى والعياذ بالله. لكن هذا الذي يدعي أن الله سبحانه وتعالى يأتيه علم كسبي، فهذا جعل غير الله أعلم من الله، فهذا أشنع من الشرك الأكبر بذاته. ثم قال رحمه الله: لأن الشرك من يسوي بالله غيره، وهذا جعل غيره أعلى منه حيث أفاض عليه علمه. هنا قال العلماء: هذا هو موقف الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى من العلوم من ناحية المصدر. ومن حيث هذا الكلام أثبت هذا الكلام رحمه الله تعالى في كتابه الذي سماه الدولة المكية بالمادة الغيبية. هذا الكتاب ألفه الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى وهو في بلاد الحجاز، بعد أن جاءه علماء الحجاز يسألونه عن مسألة علم النبي عليه الصلاة والسلام بالغيب، وكان في موسم الحج، فسألوه عن علم الحبيب عليه الصلاة والسلام بالغيب، فقال: أمهلوني. فخلال يوم وليلة ألف لهم كتابا ما يقارب 250 صفحة وقدمه لعلماء أهل السنة والجماعة في بلاد الحجاز في ذلك الوقت في يوم، وكتب اسم هذا الكتاب، عنوان هذا الكتاب الدولة المكية، لأنه كتبه بمكة المكرمة بالمادة الغيبية رحمه الله تعالى ورضي الله عنه وأرضاه. إذن هذه مسألة واضحة للعيان بأن علم الحبيب عليه الصلاة والسلام، التي الآن ننتقل إلى الفقرة الثانية والتي هي الآن علم الحبيب عليه الصلاة والسلام، علمه كسبي وليس ذاتيا، ولا أحد يدعي أن الحبيب عليه الصلاة والسلام لديه علم ذاتي والعياذ بالله، إنما علم الحبيب عليه الصلاة والسلام علم كسبي أطلعه الله سبحانه وتعالى عليه، وأعطاه من العلوم ما شاء سبحانه وتعالى. وقد ورد عن الحبيب عليه الصلاة والسلام ومشايخنا يصححون لنا أن الحبيب عليه الصلاة والسلام بمعنى الحديث قال: أطلعت أو أخبرت بما كان وما يكون إلى يوم القيامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فقد أطلع الحبيب عليه الصلاة والسلام بعلوم الدنيا من أول مبتداها إلى آخر منتهاها، بل إلى حتى يوم القيامة كما أخبر الحبيب عليه الصلاة والسلام، أو كما قال صلوات ربي وسلامه عليه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سيدي الشيخ عبد السلام، هل عندك تعليق، إضافات أو شعر أو أي شيء يخطر في بالك تعقيبا على هذا الكلام؟ قل علم النبي علم كسبي، هو علم النبي علم وهبي من الله. نعم. وهبه الله ليس بالكسب وإنما بالوهب والنبوة. نعم. لا غير. نعم. ليس بكسبه إنما وهب من الله. بارك الله فيك. نعم، جزاك الله خيرا. الكسب نقصد هنا كما ذكرنا الشيخ أنه ليس اكتسابا بجهد، جزاه الله خيرا. نحن ما قصدنا بالكسب أنه اكتسبه بجهده ومجاهداته كما ادعى بعض الفلاسفة، وإنما وهبا وعطاء من الله سبحانه وتعالى. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. نصل إخوتي إلى الفقرة الثانية أو المحور الثاني في عقيدة الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى، وهو الحديث عن حقيقة الحبيب عليه الصلاة والسلام. قلنا أن الإمام رحمه الله تعالى قد طعن في عقيدته ونسب إليه أقوال لم يكن قد ادعاها، وإنما هنالك حسد، هنالك حاقدون، هنالك من أعداء الدين، هنالك قل ما شئت. لا يسلم العلماء في كل زمان من المعاداة والمحاربة. فادعي أن الإمام رحمه الله تعالى الإمام أحمد رضا خان أنه أنكر بشرية الحبيب عليه الصلاة والسلام، وهذه من المصيبة الكبيرة بمكان، إذ هذا
بدهي عند أهل السنة والجماعة بل حتى عند العوام أن الحبيب صلى الله عليه وسلم بشر، لكنه ليس كالبشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر. فكان الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى من أنكر بشرية الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم فهو كافر، لأن هذا جاء محكما في كتاب الله سبحانه وتعالى: إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. فهنالك وحي وهناك حقيقة البشرية للحبيب صلى الله عليه وسلم والنورانية التي فيه عليه الصلاة والسلام. فيقول الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى: من أنكر بشرية الرسول صلى الله عليه وسلم فهو كافر. ثم قرأ قول الله سبحانه وتعالى: قال الله تعالى: قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. فرحمه الله تعالى ورضي الله عنه، وهذا الكلام مسند في كتابه الفتاوى الرضوية في الجزء السادس صفحة 67، لكي لا يقول أن هذا نحن نقول كلاما غير مسندا، بل ها موجود في الفتاوى الرضوية في المجلد السادس صفحة 67. هذا نقل الإمام كلام الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى. هذا ويعتقد أيضا الإمام أحمد رضا خان أن الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه هو صفوة البشر، حيث أكرمه الله سبحانه وتعالى بالنور، كما صرحت بذلك الآيات القرآنية الكثيرة والأحاديث النبوية الشريفة الكثيرة. وإذا أردت أن تفصل أو ترجع إلى تفصيل هذا الكلام، يقول العلماء: فارجع في تفصيل نورانية الحبيب عليه الصلاة والسلام لكتاب اسمه من عقائد أهل السنة والجماعة للشيخ مولانا محمد عبد الحكيم شرف القادري، فصل في هذا المجال وأتى بالأحاديث والآيات القرآنية وجاء بكلام ما شاء الله بليغ في هذا، يعني فائض ما شاء الله. هذه توفي هذا الشيخ عبد الحكيم شرف القادري رحمة الله عليه، توفي رحمه الله رحمة الله تعالى، علماء الكبار في باكستان رحمة الله تعالى عليه. فكان هذا منهج الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى في مسألة حقيقة الحبيب عليه الصلاة والسلام، بشريته ونورانيته، واستمد عقيدته كما يقول العلماء من القرآن والحديث والإجماع والقياس. وهذا ظاهر في مؤلفاته عامة وفي كتبه وفي فتاواه. لكن كما قلنا هنالك دائما من يتربص لأهل السنة والجماعة إما بحقد أو بحسد أو بنية أو بقصد تشويه صورة العلماء عند العوام، يعني نسأل الله العافية. لكن الإمام شهد له علماء زمانه من العرب ومن العجم، شهدوا له بأن عقيدته صافية وليس فيها أي شائبة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الآية الكريمة: أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قال الله سبحانه وتعالى عندما ذكر الشمس في القرآن الكريم وصفها سراجا وهاجا، لكنه حينما ذكر الحبيب عليه الصلاة والسلام قال وسراجا منيرا. فما الفرق وما الفائدة في أن خص الحبيب صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمة؟ لم يقل سراجا وهاجا مثل الشمس. قال الشمس لها وهج، وهذا الوهج لا يمكن أن يستمد منه، بل هو يتضرر. الوهج هو الحرارة والضوء الشديد الذي لا يمكن أن يستمد منه، يؤخذ منه. تمام؟ هو مصدر لا يمكن أن يأخذ منه أحد. وقد تتضرر بالشمس إذا اقتربنا وإذا ابتعدنا، وهذا في علوم الكونيات. يعني يقول العلماء لو اقتربت الأرض من الشمس لاحترقت ولو ابتعدت لتجمدت، وهذا ما أثبته علماء الفلك في هذا الزمن. الآن نرجع إلى الكلام عن الحبيب عليه الصلاة والسلام. الله تعالى قال وسراجا منيرا. قال الله سبحانه وتعالى وصف من المنير؟ وصف القمر أيضا بأنه منير نورا. لكن المنير هو الذي يستمد النور من غيره. أولا ليس نوره ذاتيا، لكي نعرف أن الحبيب عليه الصلاة والسلام قلنا أنه وهبي، علمه ونورانيته كلها عطاء ومدد من الله سبحانه وتعالى. النور وهب وفي نفس الوقت فيه عطاء. فنور الحبيب عليه الصلاة والسلام يفيض على الصحابة رضي الله عنهم، فهم يأخذون من نورانيته.
لأنه لو قال لم يقل منيرا لما دلت الإشارة على أن الصحابة رضي الله عنهم يأخذون من نورانية الحبيب عليه الصلاة والسلام ومن علومه ومن الفيوضات التي يفيضه عليها الله سبحانه وتعالى. هذه واحدة. الثانية دعاء الحبيب عليه الصلاة والسلام عندما كان يخرج إلى المسجد كما ورد عن الحبيب عليه الصلاة والسلام: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن أمامي نورا ومن خلفي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا. ثم في آخر الحديث: واجعلني نورا واجعلني نورا. دعاء من الحبيب عليه الصلاة والسلام، ودعاء الحبيب عليه الصلاة والسلام مستجاب لا يشك أحد. فهذا دليل، هذا وحده يكفي أن الحبيب عليه الصلاة والسلام نور. لا ننكر البشرية، نعود فنقول لا أحد أصلا من علماء أهل السنة والجماعة ينكر بشرية الحبيب عليه الصلاة والسلام، لكن هنالك نور من الله سبحانه وتعالى في ذات الحبيب عليه الصلاة والسلام. نسأل الله تعالى أن ينفعنا وإياكم بها. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ننتقل الآن إلى الفكرة الأخرى أو المحور الثالث الذي سنتحدث عنه، وهو ادعاء تسمية الإمام أحمد رضا خان بأنه بريلوي وأنشأ فرقة. هذا الادعاء بالضبط أنه أنشأ فرقة مخالفة لأهل السنة والجماعة واسمها البريلوية. أول شيء أن الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى ورضي الله عنه، تحدثنا سابقا في الحلقات الأولى في بداية الحلقات الأولى أنه ولد في مدينة بريلي التي هي في الهند. ومن عادة علماء أهل السنة والجماعة في السلف وفي الخلف أنهم ينسبون إلى المدن التي ولدوا فيها، ومن ذلك أمثلة ذلك كثيرة: الإمام البخاري والإمام السيوطي والترمذي والنووي والنسائي، قل ما شئت يعني هذا معروف. هذه واحدة. نأتي الآن: هل أنشأ فرقة؟ لم يقل هذا أحد، هذا ادعاء وزعم دون أي دليل. الإمام أحمد رضا خان كانت عقيدته عقيدة ماتريدية على مذهب أبو حنيفة رحمه الله تعالى عنه ومذهب السادة الماتريدية أهل السنة والجماعة، لم يخالفهم، إضافة إلى الصوفية الصافية التي كان ينتسب إليها. فهو قادري الطريقة والمشرب رحمه الله تعالى ورضي الله عنه وأرضاه. يقول أشار إلى ذلك الإمام الشيخ ثناء الله الأمرتسري، يقول: قبل 80 سنة كان جميع المسلمين في أمرتسر، اسم المدينة والله تعالى أعلم، على تلك المعتقدات التي عليها عقائد البريلويين، التي نقول أنهم الآن اصطلح على أنهم بريلويين، أي أهل السنة والجماعة. يعني لم يأتوا بشيء جديد، هم أصلهم فقط تلاميذ الإمام أحمد رضا خان، هم أحيوا مذهبه، أحيوا فكره، وتمسكوا بفكره الذي كان يدعو به إلى اتباع الحبيب عليه الصلاة والسلام وكتاب الله، إلى كتاب الله وسنة الحبيب عليه الصلاة والسلام، إضافة إلى الطريقة التي هي الطريقة القادرية. فهم أهل السنة والجماعة كما نقل ذلك الشيخ ثناء الله. فإذا الإمام لم يأتي باسم نسبه إلى نفسه من ناحية أنه بريلوي، إلا أنه نسبة إلى مدينة التي ولد فيها. وأما مسألة أنه جاء بعقائد جديدة فهذا ادعاء، وأنشأ فرقة جديدة فهذا ادعاء ليس له دليل، إنما هو من أتباع أهل السنة والجماعة. بل العجيب أن من خالف الإمام نقل هذا الكلام، من خالف الإمام وطعن فيه نقل كلاما عن عقيدته. فيقول المخالف، يقول: وجدت نفس العقائد والمعتقدات في البلاد المسلمة أو في البلدان المسلمة الأخرى، من أقصى الشرق إلى أقصى الغرب، ومن أفريقيا إلى آسيا، بعين ما رأيت ووجدت عند قومي. هذا كلام الذي يطعن في الإمام أحمد خان. يعني إذا الإمام هذا بكلام المخالفين لم يأتي بشيء جديد، هي عقيدة أهل السنة والجماعة التي انتشرت في الشرق وفي الغرب وشمالا وجنوبا في أقصى بقاع الأرض، عقيدة أهل السنة والجماعة والصوفية الصافية. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله، نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقتنا اليوم. أسأل الله تعالى أن ينفعنا وإياكم بما علمنا، ويزيدنا علما وفقها في الدين، وأن يكرمنا وإياكم دائما للتعلم من مناهل مركز الدعوة الإسلامية الذي جزاه الله سبحانه وتعالى عنا كل خير، أن هيئ لنا هذه المجالس وهذه الدروس، وهيئ لنا
الخروج في سبيل الله في قافلة المدينة للدعوة في سبيل الله، فليس لنا كنز في هذه الدنيا إلا عمل الصالحات التي تنجينا إن شاء الله سبحانه وتعالى مع شفاعة الحبيب عليه الصلاة والسلام يوم القيامة من نار جهنم. نسأل الله تعالى أن يسدد خطانا وإياكم مع مركز الدعوة الإسلامية، ويكرمنا وإياكم بالدعوة في سبيله، إنه سميع قريب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. तूने बातिल को मिटाया ए इमाम अहमद रजा, दीन का डंका बजा।